السلام عليكم غالياتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا الحمد لله راني في نعمه. نورتوا القناة بطلتكم. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نبداو la vidéo تاع بالصلاة والسلام على رسول الله. اليوم روتين خفيف ظريف، طليت عليكم بهذا الروتين، روتين تاع يوم عرفة، روتين مسائي كما نعرفوا كامل الإسلامية تصوم في هذا النهار، وباينة اللي يصوموا كامل يبغوا الحريرة. خيتكم لهنا كان شوية شوية تاع الدجاج يدور في congélateur، كامل الناس اليوم يخلوا les congélateurs. ايا قلت نطيب به الحريره. كنت طيبت الحريره لهنايا، شوية خضرة راكم عارفين زروديه، وكنت درت هذاك شوية تاع الدجاج يطيب معها بعد ما تقلى، كنت مرقتو. ولهنا جيت في جهة واحدة اخرى، تحضيرات بسيطة خفيفة ظريفة. غدوه ان شاء الله باذن الله نهار العيد. كنت وجدت القزبر والمعدنوس، كنت غسلته وقطعته هكا ونديرو في les boîtes ونديرو في ال congelé. هذا في الحقيقة البنات هذا زايد، هذا ندسو. اما اللي نخدم به غدوه راني دسيتو هكاك، ما قطعتوش وما غسلتوش. غدوه ان شاء الله ونخدمو به ان شاء الله باذن الله. اللي هنا كانت الحريره تاعي طابت لي، كنت درت فيها شوية قزبر ومعدنوس، نبغي نرحيه هكا مع الخضرة بيعطيني هذيك البنه الشابة. ميكسيت الخضرة تاعي لهنا ومن بعد ندير التشيتشا، والحمد لله يا ربي على هذه النعمة. في الحقيقة كان فطور بسيط عادي، كنت درت غير حريرة وشوية شلاضة تاع الصيف راكم عارفين. ولهنا كنا شرينا القراوز، باينة التحضيرات كما قلت لكم خفيفة ظريفة. في الحقيقة راه كاين كلش، راه كاين الحمد لله يا ربي. هذا برك اللي كانوا خاصينا القزبر والمعدنوس وشوية تاع قراوز وهذه، والحمد لله يا ربي. وفي هذا اليوم كانت النو والجو كان ممطر وكانت الحالة هادئة، والحمد لله تبدل الجو من السخانة للبرودة، والحمد لله يا ربي. شوفوا البنات، ان شاء الله يا ربي هذا النهار يكون يوم ورحمة علينا يا رب، ويكون فيه الدعاء مستجاب، وان شاء الله ربي يستجب لنا الكامل الادعية اللي دعيناها واللي راهي في قلبنا واللي ما عرفناش حتى نعبروا عليها. ان شاء الله يا ربي هو اللي فاهمنا وعارف واش كاين في قلوبنا. ان شاء الله يا ربي، اللهم ارحمنا برحمتك في هذا اليوم العظيم يا رب، ويا رب سخر لنا في حياتنا وكبرنا قلوبنا وعاونا باه نحقق أهدافنا، وخلينا تحت طاعتك وطاعة رسولك يا رب، وثبتنا في هذا الدين يا رب، وثبتنا على هذا الدين يا رب. اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. تبقوا على خير، نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. لا تنسوا دعم القناة فضلا وليس أمرا. تبقوا على خير.